صباح السعادة، وإن شاء الله اللي جاي أحلى وأجمل مليون مرة. سنة سعيدة، كل سنة وأنتم طيبين. النهاردة رأس السنة الهجرية، وربنا يعين كل واحد نزل شغل النهاردة في يوم الأجازة. المهم، عارفين جايزة نوبل؟ ألفريد نوبل العالم الجليل، الجايزة اللي بتتسلم في كل فروع الحياة كل سنة دي. الراجل ده حكايته بسيطة، إن هو كان نفسه يعمل حاجة يخدم بيها البشرية فأذى البشرية، فراح مخترع جايزة نوبل علشان يكفر عن سيئاته. يعني هو اخترع الديناميت عشان عمال المناجم، فالناس استخدمت الديناميت في الحرب، فراح هو عامل بقى جايزة نوبل دي عشان يصلح غلطته. احنا عايزين نعمل جايزة نوبل لأكتر بني آدم مؤذي، والجايزة دي هياخدها بكل جدارة الإنسان المؤذي اللي اخترع الرادار اللي بيلبسنا مخالفات، والإنسان المؤذي الأكتر منه اللي اخترع مكنة البصمة بتاعة الحضور والانصراف، سواء بالإيد أو بالصباع، بالوش أو بالصباع. الاتنين دول، يعني تخيل لما بني ادم كده يقعد يمخمخ، الحياه ما فيهاش رادار والناس بتمشي بسرعه، ما حدش بيتخصم منه مخالفات ولا اي حاجه. واكيد الراجل ده برضو كان بيسوق عربيه، قال لك احنا ازاي ما نركبش جهاز يقيس سرعه الناس فالشرطه تاخد مخالفات على السرعه دي. فالحمد لله بقينا بنعمل فوتو سيشنز على الطرق دلوقتي اكتر من الممثلين والمطربين، بسبب البني ادم المؤذي اللي تفتق ذهنه، اللي منه لله اللي يستاهل جائزة نوبل للأذى، اللي اخترع رادار العربيات، وخصوصا الرادار اللي بيصور. يعني هو ما ينفعش تنكر، يعني يا باشا انت طالع متصور ومعمول لك رنين على الرئة، مش بس متصور. فيعني لو ما ينفعش تنكر ان ده مش انت. والبني ادم المؤذي التاني اللي قرر يأذي البشر كانت بتيجي وتشتغل وتمشي وهي مبسوطة وتمضي، والناس بتمضي لبعض والناس بتكوس لبعض. قال لك ازاي ما نعملش حاجة نأذي بيها البشر لو اتأخروا او ما جوش. فوريني كده بصمة صباع حضرتك، وريني كده وش حضرتك، بس كده يا معلم انت حضرتك كسبت معانا. فالاتنين دول بصراحة انا شايف ان يعني يستاهلوا جايزة نوبل لأرخم وأرذل وأكتر بني آدم مؤذي في التاريخ، واللي بيدعي عليهم كل يوم ملايين المرات من ملايين البشر حول العالم. فلو سمحتوا اللي يخترع حاجة بعد كده يخترع حاجة ليها قيمة وحاجة مفيدة، يا إما يتنيل يقفل مخه ويقعد غبي ويريحنا. صباح السعادة.